مرحبا، وكيف الحال؟ إذا أنت من الناس اللي بتعاني من زيادة الوزن، وزنك ثابت ما عماله بيتحرك، شو ما تعمل حميات، ملتزم بالكيتو، صيام متقطع، دخلت على الكرنيفور والمشكلة ما عم تنحل. الإشي الوحيد اللي بتغير إنه بتزداد آلامك اللي بتطلع عند البعض، وهذه الآلام نتيجة التهاب مفاصلك وارتفاع حمض اليوريك والنقرس. بحلقتنا اليوم رح نحكي عن ارتفاع حمض اليوريك والنقرس وكيف نعالجه إلى الأبد ونهائيا. 9% من الناس اللي شاركونا بالاستبيان بيعانوا من النقرس، بينما 33% من الناس بيعانوا من ارتفاع حمض اليوريك. جزء كبير من اللي جاوبوا انه ما عندهم ارتفاع بحمض اليوريك وعندهم ثبات بالوزن، هم ما فحصوا حمض اليوريك حتى يعرفوا انه عندهم ارتفاع. في حلقتنا لليوم حنحكي عن ايش هو النقرس، ايش هو البيورين اللي بيغذي حمض اليوريك والنقرس. حنحكي عن أي كيفية العلاج النهائي في المنزل للنقرس، إيش الأسباب وإيش هي الأعراض. حنحكي عن الأعشاب والوصفات الطبيعية اللي ممكن تساعدك تقلل التهاباتك وآلامك. وبالأخير نحكي هل فعلا القهوة بتسبب النقرس، أو هل بسبب النقرس مشاكل جنسية؟ كل هذا وأكثر رح نحكيه في حلقتنا لليوم ونجاوب عليه خطوة خطوة مع بعض. في بداية الحلقة أكيد شاركنا بالتعليقات، قد صار عنده نقرس عندك من هذه المشكلة وبرتفع اليوريك أسيد عندك؟ هل أنت عندك ثبات وزن وما عم بتحرك مهما تعمل؟ هاي الحلقة حتجاوبك على كثير من الأسئلة. جيب أكيد ورقة وقلم وفنجان قهوة، خلينا نكتب كل التفاصيل. النقرس هو عبارة عن مجموعة كبيرة ومعقدة من الالتهابات، عادة بتصير المفاصل، وتحديدا المفاصل اللي بتحمل أوزان. عم نحكي عن مفاصل الركبة، مفصل الكاحل، وغالبا مفصل الأصبع الكبير أسفل الجسم. رغم أنه بعض الحالات تجيها النقرس والآلام والالتهابات في مفاصل الذراع، عم نحكي عن مفصل الكوع وحتى مفاصل أصابع اليدين. بشكل عام بتصيب الناس البالغين بين عمر ال30 وال50 سنة، رغم أنه بيجيني حالات مراهقين من سوء الأكل وكثرة السكريات مع اللحوم بيجيهم النقرس في عمر صغير. النقرس بشكل عام هو بيتغذى على حمض اليوريك. حمض اليوريك أو حمض البوليك هو عبارة عن حمض بيعمل أملاح وبلورات بتتراكم في المفاصل، ولما بتلتهب هذه المفاصل مع الحمية السيئة بتسبب الآلام اللي بتمنع حركة هاي المفاصل. حمض اليوريك هو بيتم عادة تصنيعه داخل الجسم من خلال تحويل حمض نووي اسمه البيورين. هذا الحمض النووي الموجود في القواعد النيتروجينية في الجينات، موجود في كل شيء احنا بناكله، موجود في جسمك انت. ثلثين حمض اليوريك او البيورين الموجود في الجسم مصدره داخلي، يعني لحمك لما او عضلاتك او اعضائك لما بتم تدمير ذاتها وبتتخلق من جديد بنتج كناتج جانبي لها فلتان بعض الأحماض أو القواعد النيتروجينية أو الأحماض النووية البيورين. وبالتالي جسمك بصنع الحمض اليوريك والنقرس من داخله من ثلثين، يعني 2/3. الثلث المتبقي هو من حميتك اللي انت بتاكلها. جزء من هذه الحمية اللي بتاكلها بتاكل لحوم تحتوي على البيورين، والجزء الأعظم سكريات بتنتج اليوريك أسيد مباشرة بدون ما تتحول لبيورين. أما إذا بنتكلم عن أعراض النقرس فبكل بساطة هو بصير في التهاب واحتقان في مناطق المفاصل اللي تراكمت فيها أملاح البوليك أو أملاح اليوريك أسيد. الشغلة الثانية إنه بصير في آلام شديدة جدا تمتد من 4 إلى 12 ساعة مستمرة، غالبا بتصير وبتزداد في فترات الليل أثناء النوم لما بترجع السوائل بتتجمع عند هذه المفاصل الملتهبة. بصير في إعاقة للحركة، ما بتقدر تحرك مفصلك بكامل مجاله الحركي بسبب هذه الآلام والالتهابات، واللي بتزداد أثناء تحريك هذا المفصل. من الأعراض لوجود النقرس عندك إنه إذا أنت عم بتحاول تنزل بالوزن بترافق ذلك مع ثبات رهيب وغريب لوزنك اللي ما عم بنزل مهما تتوقف عن تناول الطعام. أما إذا بنتحدث عن الأسباب الحقيقية لإصابتك بالنقرس أو ارتفاع اليوريك أسيد، فهي عبارة عن مجموعة من العوامل اللي بتتضافر حتى تصير أنت مصاب. أولها إنه يرتفع عندك حمض اليوريك، فإذا ارتفع حمض اليوريك بتزيد فرصتك للإصابة بالنقرس إذا ازدادت عندك الالتهابات. الشغلة الثانية إنك تزيد من استهلاكك من مصادر البيورين المختلفة، يعني عم تاخذ كميات مبالغ فيها من اللحوم، من لحوم الأعضاء، أو حتى بتاخذ كميات كبيرة من الخبز اللي بيحتوي على بيورين متوسط، لكن استهلاكنا له عادة بيكون بكميات كبيرة. الشغلة الثالثة إنك تزيد من كمية الصيام الطويل، فترات الصيام الطويل، أو تخسر وزن بسرعة مفرطة، واللي بيكون ملتزم معها خسارة كميات كبيرة من العضلات، وبالتالي هاي العضلات تنتج كميات كبيرة من البيورين اللي بتزيد من اليوريك أسيد عندك.
إذا أنت من الناس اللي بتستهلك كميات كبيرة من العصيرات والحلويات والسكريات اللي بتحتوي على أسوأ سكر في الكون، سكر الفواكه الطبيعي، هذا السكر هو أكثر إشي ممكن يساعد كبدك وكلتك على تصنيع اليوريك أسيد مباشرة، وبيؤدي لزيادة الالتهابات عندك في الجسم وارتفاع الدهون الثلاثية. إذا أنت من الناس اللي بتشرب الكحول، فالكحول بتلف الكبد وبالتالي بيرفع اليوريك أسيد عندك. الشغلة الثانية، الناس اللي عندهم أوزان زايدة وزاد وزنك، فأكيد عندك كبد دهني وفي عندك تلف في الكبد والتهابات فيه. هاي الالتهابات بتزيد من أعراض النقرس الموجودة عندك، بالإضافة لاستهلاكك واختياراتك الخاطئة من الزيوت المصنعة والمهدرجة والتي لا تصلح للاستهلاك البشري، زي زيت الذرة، زيت دوار الشمس، زيت الكونولا، زيت الذرة، والزبدة والسمنة النباتية المهدرجة، وعادة بوصفوها إنها قليلة الكوليسترول. الشغلة الأخيرة اللي بتسبب النقرس عندك إنك بشكل عام يرتفع عندك حمضية الدم وحمضية البول من خلال عدم استهلاك مصادر غنية بالبوتاسيوم والمغنيسيوم الموجودين عادة بالخضار والورقيات تحديدا. وخلينا نبلش هلا نحكي عن الطرق السبعة والأساسية لعلاج النقرس وتخفيض حمض اليوريك اللي بيثبت الوزن. أول إشي بإنك تلتزم بحميات قليلة البيورين. لا تستطيع إيقاف البيورين، وأساسا جسمك بيصنع تلتينه، فأنت بهمك تقلل البيورين قدر الإمكان من خلال إنك تقلل من استهلاك أو تمنع استهلاك اللحوم الأعضاء، يعني الكبدة والقلب والطحال، وتقلل أو تمنع استهلاك اللحوم الحمراء وتستبدلها باللحوم البيضاء. الدجاج بيحتوي على بيورين، لكن الصدر بيحتوي على كميات كتير أكثر من الفخاد، فبنركز على الأفخاد. السمك فيه بيورين، بس السمك السردين والتونة بيحتوي على كميات عالية، فبنروح على السلمون. بنروح على، إذا بدنا نروح على البحريات، أكيد بنبتعد عن الجمبري والروبيان والسرطعان، هاي مليانة جدا بالبيورين. من الخضار والورقيات نبتعد عن السبانخ والزهرة والبروكلي اللي بتحتوي على البيورين. البازيلا بالإضافة للعدس والبقوليات بتحتوي على كميات عالية من البيورين. ما راح نبدل القمح بأن نروح على الشوفان، لأن الشوفان كمية البيورين فيه كتير عالية وأعلى من القمح أكيد. بالإضافة أن نبتعد عن خميرة البيرة أو الخميرة الغذائية من الفطر. بالإضافة أكيد ما نشرب كحول. أما النقطة الثانية، فإن نقلل من حمضية الدم والبول تحديدا. كل ما قللنا حمضية البول بيزداد تخلص الجسم من حمض اليوريك وبنخفض، وبيزداد بقل تكون البلورات عندك بالمفاصل. يعني بكل بساطة بإمكانك تاخذ كميات كبيرة من عصير الليمون. الليمون بيقلل اليوريك أسيد، فأنت ممكن تاخذ من 3 إلى 6 ليمونات في اليوم. أضف إلى ذلك إنك تاخذ الأسكوربيك أسيد الموجود، اللي هو الفيتامين سي الموجود في الليمون، على شكل كبسولات، تاخذ أنت 2000 ملغ يوميا. أضف إلى ذلك إنه أنت تاخذ كميات كبيرة من البوتاسيوم من مصادرها الطبيعية الموجودة بكثرة في الورقيات، واللي ما ممكن تاخذها من المكملات على الضرورة. الشغلة الأخيرة إنك تاخذ المغنيسيوم من خلال الورقيات، وتاخذه على شكل حبوب مغنيسيوم ستريت قبل النوم. منه بتساعدك تنام، ومنه بتنزل لك حمض اليوريك وبتخفف لك آلام النقرس اللي بتمنع نومك بالأساس. أما النقطة الثالثة فهي إيقاف تناول السكريات والنشويات. بكل بساطة لأنه معظم الناس اللي عندهم نقرس هم ناس مصابين بمتلازمة الأيض، يعني عندهم سكري، مقاومة أنسولين، الباكج كامل من الأمراض هاي. فأكيد استهلاك للنشويات ما حيساعدك في أنك تحل مشاكلك، خصوصا إذا كنت بتاكل سكر الفواكه المؤذي. سكر الفواكه الموجود في سكر المائدة، موجود في الفواكه، موجود في العصيرات، في الصوصات اللي بتنحط على السلطات المختلفة، بالكاتشب، كله هذا بيساعد على تلف الكلى والكبد. هذا السكر بكل بساطة هو بثبت الوزن وبزيد مقاومة الأنسولين، وبروح على الكبد والكلى جوا الخلية، بيستنزف الطاقة الموجودة فيها، وأثناء الاستنزاف هذه بنتج عندك مباشرة حمض اليوريك وبزيد الالتهابات، فبيزداد عندك آلام النقرس والمرمرة الموجودة فيه. أما النقطة الرابعة فإنك تتخلص من الزيوت التي لا تصلح للاستهلاك لا البشري ولا الحيواني. تتخلص من زيت الذرة، زيت دوار الشمس، زيت الكونولا وغيرها من الزيوت المصنعة والمهدرجة، وتستبدلها بالزيوت الصحية والدهون الطبيعية الحيوانية، زي زيت الزيتون، زيت الأفوكادو، زيت جوز الهند، السمنة البلدية الحيوانية، الزبدة البلدية الحيوانية، وأي منتج طبيعي طول عمرنا بنعرفه قبل الثورة الصناعية. أما النقطة الخامسة فإنك تلتزم بحميات بتساعدك على خسارة الوزن ومقاومة الأنسولين وقليلة في البيورين. يعني هاي الحميات بتكون بتركز على اللحوم البيضاء بدل اللحوم الحمراء، وتحديدا فرضا إذا بدنا نحكي عن الدواجن فتروح على أفخاذ الدجاج مش الصدور. 2 الأسماك، روح على الأسماك القليلة في البيورين، فابعد عن التونة والسردين،
روح على اللي هي السلمون او السي باس، هاي الاسماك اقل فيها بيورين من التونه والسردين. اذا بدنا نتكلم عن الفواكه فروح على الطماطم، على الافوكادو، على الفراوله، وابعد عن باقي الفواكه لانه بقيه الفواكه فيها كميات عاليه جدا من السكريات تحديدا سكر الفركتوز. اذا بنتكلم عن الخضار فمعظم الخضار قليله في البيورين، بنحكي عن الجزر، بنحكي عن الخس، بس بنبعد عن البروكلي والسبانخ والزهرة. بالإضافة أنك بإمكانك تأخذ البيض القليل جدا في البيورين، وكل منتجات الألبان والأجبان قليلة بالبيورين، المكسرات متوسط البيورين وهي بطبيعتها بترفع اليوريك أسيد، فنحاول نقللها إلى الحد الأدنى ويفضل إيقافها. أما الدهون فهي لا تحتوي نهائيا إلا على السعرات والأحماض الدهنية المفيدة وخالية تماما من البيورين. وهون بنوصل للنقطة السادسة وهي خسارة الوزن. لازم تخسر وزن وما يكون خسارة وزن سريعة، لأنه خسارة الوزن السريعة معناته عم تخسر عضلات، وخسارتك للعضلات بتزيد اليوريك أسيد وبترفع أعراض النقرس. النقطة السابعة إنك تاخذ بعض الأعشاب اللي بطبيعتها بتقلل الالتهابات ومقاومة الأنسولين، وبالتالي بتقلل أعراض النقرس عندك. زي إنك تشرب شاي الزنجبيل، أغليه ل5 دقائق، خليه يبرد، حط عليه ليمون واشربه، صحتين وعافية. الكركم اذا حطيناه على فلفل اسود ممكن تحطه على شويه زبده مع القهوه، بتعمل القهوه الملوكي هذه اللي هي الذهبيه، بتقلل من الالتهابات عندك وبالتالي بتقلل اليوريك اسيد. الميلك ثيسل او الستينج نيدل اللي هو جذور القراص او الحليب الشوك ممتازين جدا لتنظيف الكبد ودعم وظائفه، وبيقللوا الالتهابات بشكل عام في الجسم. بالاضافه اخيرا الى استهلاك الكرز، 10 كرزات ما بتطلعك من الكيتو، او استخدام مستخلص الكرز. اكيد مش تشرب عصير الكرز عشان تقلل النقرس، لان السكر اللي فيه حيزيد المراره اللي عندك من الالام ويرفع لك اليوريك اسيد اكيد. وقبل ما نجاوب السؤال انه قديش المده حتى انشفي من النقرس واتعالج واخلص منه نهائيا، خلينا نجاوب عن موضوع تاثير النقرس. هل بيأثر على العلاقه الحميمه بين الازواج مع بعضهم؟ هلا بكل بساطه اصابتك بالنقرس هو دلاله انه عندك مقاومه انسولين وسكري ومتلازمه ايض. اساسا انت هدول الباكج بيجوا مع بعض وهم اللي بيسببوا النقرس. فإذا وجود النقرس عندك أكيد معناته حيكون عندك ضعف جنسي، ضعف قدرة بالانتصاب، قلة الرغبة الجنسية. وإذا أنت أساسا عندك نقرس فعندك مشكلة إضافية إنه ما عندك قدرة على الحركة للمفاصل وآلام أثناء العلاقة الحميمة، اللي حتأثر سلبا بقدرتك على الاستمتاع أو إرضاء شريكك. إذا بدنا نجاوب على السؤال إنه قديش بدي مدة لأنشفى من النقرس، فعادة لما بتيجي هبات النقرس مع العلاجات تغيير الحمية، وإذا أخذت علاجات من خلال طبيبك بدك من 3 أيام إلى 14 يوم حتى تزول هذه الآلام. لكن إذا ما غيرت الحياة، نمط الحياة الصحي، ومشيت بالخطوات اللي حكيناها في حلقة اليوم، حتضلها ملازمة إنك إنه كل شهر شهرين ترجع لك الأعراض، تدخل في الأدوية من جديد. والمعروف إنه أدوية النقرس اللي بتقلل الالتهابات والآلام تأذي الكلى. فاخلص من المرض إلى الأبد من خلال خسارة الوزن وإيقاف السكريات والتخلص من مقاومة الأنسولين والاعتماد على حياة صحية. في نهاية حلقتنا اليوم أكيد شاركنا برأيك، هل أنت عندك نقرس أو مشاكل بثبات الوزن وسببها اليوريك أسيد؟ خلينا نشارك مع بعض وكيف خلصتوا من النقرس وآلامه وتخلصتوا من اليوريك أسيد. جاوب تحت، لأنه آرائك واستفساراتك بتستفيد غيرك من اللي بيقرأوا التعليقات. بنهاية حلقتنا اليوم، شفت المعلومات اللي بالفيديو مفيدة، أكيد ما تبخل على غيرك بالشير، فنشر المعلومة أكيد خير، وزكاة العلم أكيد نشره. وما تبخل على حالك بأنك تنضم للقناة وتكبس على شارة الجرس حتى يجيك أول بأول إشعارات كل ما يخطر على بالي فكرة مفيدة إلك. أكيد بدعوك تنضم لعالمنا الرائع بالفيسبوك، عالم سمارة كيتو أند فاستنج بلانت. هذا العالم اللي بضم أكثر من 130 ألف عضو بيلتزموا بالحمية الكيتو والصيام المتقطع وبيدعموا بعض في هذه الرحلة. أكيد كل بتقدر تتابعني على الإنستغرام وسناب شات وتويتر وتيك توك، وكل ما في الحلقة من معلومات ومصادر موجودة في صندوق الوصف ومثبتة بالتعليقات. وإذا بدك معلومات إضافية عن كيفية تنظيف الكبد من السموم وتساعدك أكيد لما تنظفه على تقليل اليوريك أسيد وتنزيل الوزن والتخلص النهائي من النقرس، اكبس على الحلقة اللي هون. بنشوفك بالحلقات القادمة وبأمان الله، مع السلامة، باي.